كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد في القناه ديالي ايزي شوغر ويز اوميتا وديالنا كاملين. اليوم ان شاء الله غادي نحضر لكم واحد لا غوسيت ديال تشيز كيك فرامبواز. ها هما المكونات قدامنا. كنحتاجوا واحد 250 غرام ديال البيمون مطحون ماريا ولا البيمون اللي عندكم. كنحتاجوا واحد 3 ديال المعالق ديال الزبده دايبه. كنحتاجوا هلاله ولا لا كريم شانتي بودغ اللي بغيتو. كنحتاجوا واحد الماسكاربون، كناخذوا واحد دانيت وكناخذوا الفرامبواز. غتبقاو معايا على بركه الله. غنبداو بسم الله. اول حاجه كنديروا هاد الزبده هنايا وكنديروا معاها الكراميل ديالنا. هاد الكراميل انا كنديرو حيت كيعطيني واحد البنه زوينه في لو كيك وكيرطبو. على بركه الله نخلطوا المكونات كاملين. تتجانس لينا المكونات مع بعضياتها، ما يبقاش لينا شي فازك وشي ناشف، خاص كلشي يفزك. وكنصبو. انا درتو فهاد لو سيركل ونقصت منه زيرته باش يجيني التشيز كيك ديالي طالع. اكسبري درتها باش يجيني لو تشيز كيك ديالي طالع. الوغ غادي نستمر نثبت هاد الشيء مزيان بهاد الطريقه. الوغ فوالا كما كتشوفوا كنثبتوه بهاد الطريقه في المول ديالنا وكندخلوه للفريغو يجمد لينا واحد نص ساعه. الوغ باش نحضروا لو سيرو ديالنا، اول حاجه كناخذوا واحد الكاسرول وكنديروا فيها لي فرامبواز ديالنا وكنديروا عليهم سنيده، واحد كاس ديال سنيده وربع كاس ديال الماء وكنديروهم فوق البوطه. الوغ هانتوما كما كتشوفوا كنديروا الفرامبواز ديالنا على عافيه مهيله. هو هذاك السنيده والماء، كزت الماء هو بشويه بشويه كيتصايب لينا مع التحريك فوالا حتى يتقاد لينا. وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال السيرو ديالنا كيولي على شكل كونفيتور، كيولي عاقد. فوالا لي شيغي هانتوما كما كتشوفوا لو سيرو ديالنا فرامبواز كيجي على هذا الشكل. فوالا باش كنخدموا به لو تشيز كيك ديالنا. دابا غادي نردوه للكسرونه وغنديروه في الثلاجه يبرد. من غنبغيو نخدموا به غادي نخرجوه ديالنا. الوغ باش نحضروا الكريمه ديالنا، اول حاجه كناخذوا كاس ما كاملش ديال لا كريم اللي وريتكم هلاله. كنطلعوا لا كريم ديالنا بوحديتها بسم الله. ماسكاربون كناخذوا غير شويه منه، ما كنحتاجوش اون غراند كونتيتي. بسم الله. فوالا وكنستمروا ندمجوا المكونات مع بعضياتها. الوغ كناخذوا السيرو، كناخذوا الفرامبواز اللي سبق لي وحضرته معكم، كنديروا غير واحد شويه باش يعطينا لا كولور كما كتشوفوا وكنستمروا في الوغ هانتوما كما كتشوفوا كريم فرomاج ديالنا ولا كريم تشيز شفتوها كي كتجي. كناخذوا لي فرامبواز ديالنا اللي بغى يديرهم، اللي ما بغاش يديرهم ما يديرهمش. المهم انا بغيت نديرهم باش يعطيوني داك اللوغو.
كيك ديالنا كنزيدو عليه لا كريم كنكبوها. فوالا وكنيطاليوها بشويه بشويه بهذه الطريقه. الوغ بعد ما ايطالينا لا كريم فوق من لو تشيز كيك ديالنا، دابا غادي ندخلوه للفريكو ان شاء الله. غادي نخليوه واحد 4 ديال السوايع وغادي نخرجوه باش نزيدو الطبقه الثالثه ان شاء الله اللي صايبناها من السيرو. غو لي زامي، ها هو لو ريزولطا ديال لو تشيز كيك ديالنا بعد ما خرجناه في الفريكو. دابا غادي نزيدو عليه لو سيرو ديال الفرامبواز اللي حضرنا. ما درناش دي برودوي on n'a pas fait زعما دي برودوي شيميك بزاف. ما درناش الفلا، ما درناش لا جيلاتي، ما درناش بزاف ديال الحوايج. درنا داكشي طبيعي. خدمنا لا كريم غير بهولالا وبالماسكاربون، وخدمناها بالفرامبواز. صنعنا الكونفيتور حنايا ودرنا السيرو. دابا غادي نديرو السيرو ديالنا من الفوق على بركه الله. بسم الله. ضروري خاص يكون جامد مزيان لو تشيز كيك ديالنا. وهاد لو سيرو اللي حضرنا ولا لا كونفيتور كون فو فولي هو جاري شويه على الكونفيتور باش يتسمى كونفيتور. خصو ما يكونش سخون باش ما يخسرش لو تشيز كيك ديالنا على بركه الله. فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا احنا كبيناه بهذا الشكل هذا. دابا غادي نقادوه على لو تشيز كيك ديالنا. غو لا فامي، فوالا لو ريزولطا فينال، الشكل النهائي ديال لو تشيز كيك فرامبواز. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. هانتوما ها هو على هذا الشكل. خليتو خدا وقتو في الكونجيلاتور حيت ديما لو تشيز كيك كيبغي ياخد وقتو. اما تصايبوه في الصباح وتقدموه في الليل، الا كنتو غتصايبوه في العشيه خصو ضروري يبات. فوالا ها هو فيه 100% دي برودوي ناتوريل، ما فيهش كاع لي برودوي شيميك. كلشي في ميزون، ما كاين لا جيلاتين لا فلان لا حتى شي حاجه، كلشي 100% ناتوريل. فوالا بالصحه والراحه. ما تنساوش ديروا ليا لايك وابوني، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على لي كومونتير زوينين ديالكم. وغادي نخلي لكم بيان سور لي زانغريديون في صندوق الوصف بحال ديما. كنقول لكم حتى لا فيديو لا بروشين فيديو ان شاء الله. ميرسي بوكو، باي باي.